Donc كما قلنا لكم، نحن اليوم في مواكبة لاعلان التطبيق اللي اطلقته الجامعة التونسية لوكالة الاسفار والسياحه، افتاف by فريوي. Donc نحن اليوم معنا سي احمد بالطيب، رئيس الجامعة التونسية لوكالات الاسفار والسياحه. كان تعطينا تصريح فيما يخص هذا الحدث المتميز، خلينا نقول. هو حدث حبينا احنا معناها نوريه للناس الكل ونجلبوا اهل السياحة بصفة عامه، وباش يبدا معناها التطبيق هذا يطبقوه على نظرائنا وكالة الاسفار ومولات مالي وكالة الاسفار. عملنا لهم un coût اللي يكون باش نعطيهم gratuitement ومش يشمل زاد كيف كيف العمل نتاعهم الكل، ونحبوا نمسوا جميع secteur بتاع السياحه، خاصة باش نفتحوا المجال إلى الناس الكل باش ياخذوا أسعار تفاضلية في عدة منتوجات. و l'étape الثانية نحبوا نردوا المنتوجات هذوما، خاصة بعلاقة مع السياحة، مع الإقامة، مع الإعاشة، مع الثقافة، مع الترفيه، اللي يكونوا تلقاو réellement للتونسي، لل consommateur tunisien، يلقى اسعار تفاضليه وحاجات صحيحه، مش اللي هما معناها يعملوا كيما نراو في او solde او شنو وصحيح، لكن احنا ثبتين امورنا واضحه. donc اللي يمشي consulter معناتها directement ياخذ معناتها التخفيض على السوم اللي déjà affiché. affiché، وتو انتم التطبيقه كما شفتوها، vous avez scanné le code QR، ومش كلام، راهو كلام وفعل، وهذا معناها جبناه بالتجربة للناس الكل، وحبينا نوريهم راهو هذه النظرة الاستشرافيه وال digital هو الاساس، وخاصة يلم الناس الكل والناس الكل نجموا ننتفعوا من هذه العمليه. اكيد، نحن نعرفوا يعني اهمية كبيره، نحن العالم الكل ماشي في اتجاه الرقمنه، وهذه حاجة يعني تشرف برشا الجامعة وكله اللي نحن ماشيين في الثنية هذيا، حاجة مهمة جدا. donc كلمة اخيرة للعباد تبعوا فيك والعباد اللي معناتها t'inviter هم انهم يتيليشارجيو l'application ويدخلوا يكتشفوا شنو. voilà، donc نقولها هي فتاف by فريوي، اللي اليوم هي التطبيقه تعطي لكل انسان معناها اسعار تفاضليه، تعطيه des remises exceptionnelles. وراهي تطبيقه sérieuse وعندها اكثر من 800 معناها منتوج ولا fournisseur. fournisseur. عندها 1300 points de vente. Donc اليوم التطبيق هذه اللي sérieuse، اللي هي معناها réellement وعمليه، واليوم نحبوا نمسوا ال consommateur tunisien، اللي هو السائح التونسي، هو الانسان التونسي اللي يحب ديما الاسعار التفاضليه. شكرا لك، وان شاء الله سيدي بالتوفيق ومن حسن الى احسن ان شاء الله، شكرا.